عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا لاباس. اليوم جيت بواحد الفيديو مغاير، يعني بعيدا عن المطبخ، بعيدا عن الطياب والطبخ والغاز وقطع وصوب. اليوم حبيت نشارك معكم الجردة ديال داري. كيف كتشوفوا هنايا كان عندي هنايا ببغانات كبار، هذا هو القفص ديالهم، وللاسف ما عرفت شكون اللي مهم دخل عندنا الجرده، ما شفناش، كنا غايبين وسموهم لينا، قتلوهم. المهم وصافي، بحال تقولوا هملنا هاد الجرده، بالرغم ان المساحة ديالتها كبيرة بزاف. فكي كتشوفوا البنات هنايا، هادشي كامل اللي في الجناب غادي نهرسوا هذاك الشيء اللي لهيه، غادي تهرس هذاك ال côté، زعما كان ديكور. هاد الشجر غادي نحيدوه وغادي نصاوبوا ليه الارضية ديالو. المهم غادي نحاولوا نشكلو، بغينا نقسموه زعما هكا وهكايا، يعني باش نديرو الانسان يخضر عويناته وصافي. وغادي نديرو واحد خيمة حتى هي ان شاء الله. المهم غادي تكونوا معايا باذن الله وانا ما كنصاوبوا فيها، وملي غنمشي نشري الخيمة و اللي حتى نصاوبوها في الاخر، رغم انها كان الاخر ديال الفيديو لان كنا كنصاوبوا فيها، كان مرة مضحك والصراحة يعني بدلنا الجو فيه. فكي كتشوفوا هنايا دو العمال ديال الشركة كيجيو، هما اللي كينقيو هادشي وكيقطعوا هادشي كامل. وما بغيتش نحرق لكم المراحل، لان كاينه واحد الفيديو فيه غادي يضربوا في هذيك الشجرة اللي على يدك اليمين، على يدهم اليمين هذه، وغادي تكون فيها واحد الخلية ديال النحل وغادي تهجم عليهم. وانا سديت الدار، سديت الدنيا كامله، انا كنت خايفة من يدخل ليا الدار. هذه هي اللي كتهز داكشي اللي تقطع ديال الشجر وداكشي اللي غيحيدوه، هي اللي غتهز كلشي وغتحيد حتى هاد القفص الكبير ديال الببغانات. ايوا خليكم معايا، ان شاء الله يعجبكم الفيديو لان غتعجبكم النهايه، النهاية زوينة. يعني انا باقي ما كملناش الوريدات في الجناب وكلشي، ولكن عجبتني النهايه، كانت زوينه. فخليكم معايا ان شاء الله حتى تكملوا الفيديو، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم والدعم ديالكم باذن الله. ايه. هادي لقاوها الفوق في الشجره، راه غتلقاو هذاك في الفيديو الوقت اللي جاي يقطع، عرفتيه هجم النحل واحد الهجمة، والله العظيم كل واحد يديرها مشروع. شوفوا كي لقينا عرفتي عسل حر. انا حطهم راجلي هنا، قال لك غادي يهور العسل كله، ما عرف. شوفوا هنايا خوينا كلشي تحيد، هرسنا داكشي اللي كان هي في الجنب بحال هكايا. غادي نبدلو الديكور كامل، كلشي هادشي حيدناه. حيدنا القفص اللي كان في هاد البلاصة هادي، كان ديال الببغانات، حيدناه، كبيرة البلاصة. شوفوا ها ماما هادشي كلشي، وغادي نديرو لامبات، غنديرو الضو، وهنا غادي يكون زرع ديال خضر ان شاء الله تكمل ونوريكم كيفاش غنرجعوها. شفتوها مساحتها كبيرة بزاف. تركي شحال فيها من متر هي؟ 250 بحال هكا. هذه الجرده كلها فيها 250 وزياده. هذه اللي عندي من وراء، من جهة الكوزينه، جهة الكوزينة وجهه بلاصة السفره، يعني بلاصة salle à manger، كتخرجك لهاد البلاصة هذه. ايوا ان شاء الله تكمل ونوريكم كيفاش غتطلع. هاد الشجرات ما حيدناهمش ديال المانجا، خليناهم هادو، خليناهم هادو ديال المانجا بجوج. شوفوا كيفاش غيخرج في الاخر، الديكورات مع الضوء مع كلشي. هنايا كتشوفوا يعني صافي تقريبا كملات، يعني درنا الضواو بحال كي كتشوفوا هنايا، يعني الضواو، درنا الضواو هنايا في الارض. انا غادي نخلي حتى طيح الظلمة شوية ونوريكم ياك. وهنايا غادي نركبوا الخيمة اللي اختاريت، ها هي، ها الحديد ديالها، عاد غنديروها في هاد البلاصة هادي. المساحة هنايا كبيرة، هنا تجي هنايا في هاد البلاصة ان شاء الله غنركبوها وهنا معاكم. المهم ها هي كلها، غنصورها لكم في الليل كتكون زوينة. شفتوا في بداية تاع الفيديو كي كان، وشوفوا دابا كيف ولات. هنا راه غادي يكون الزرع راه بدا شوية كيصوب فيه العامل شوية شوية، غادي يديروا شي وريدات كيطلعوا. كنا نستافدوا منها، عندنا كبيرة بزاف، مع جاتني مع الكوزينة هنايا. اما هذه la cour الاخرى ان شاء الله حتى مرة اخرى ندير لكم شي جولة في الدار كاملة باذن الله. يلا دابا غادي يبداو هما بركوا في الارض. وهانتوما معايا البنات. فين باقي ليكم تاني؟ صافي انا عييت. دحين تدري ايش حيصير فيكم؟ حيجي البرد. لا. وحيطير كل شيء وندخل ننام. نحن هنعمل. ها رافي. رافي، اول حاجة في الركن امسكها، خليها تتمسك. ايه هم أربعة صح يا تركي؟ لا، في الصغير، في الصغير. جرب الصغير. لا، ما تجي. نقصة مع هاد الخيمة هادي. هذا no باب، no باب. بابا فك لها الباب. Did you open the door? ايه الحين تقول لك oh my God. Oh my God. روح سوي لاختك، خليها اربطها وهي ما excuse me. انا كنصور انا. خلص دورك. ايه انا كنصور. لا انا كنصور. شي ولا يلصق في شي. ايوه باردة حقي. اها صافي. ماما. ها ماما. ايش ده؟ هنا ساليناها كتجي بحال هاد الشكل. هداتنا أربعة الناس. شفتو كيجي الديكور ديالها بحال هكايا. شوف، مع نفسك الستارة. هذا زوين على قبل الناموس. حبل حق الستاره، عرفت؟ هذا زوين على قبل الناموس. يعني لازم امشيها كلها. خلصتي؟ يلا اربطيها، خدي. وينها؟ ما في. ما في؟ لا في. هاي. خلاص، شفتي كيف؟ هذه هنا صح؟ خلاص، لا تيجي كذا في الجوانب. ايوه زي كذا. ابعدي كذا ورا وصوري. شفتوها كي جات؟ ما شاء الله جات زوينه. امسك كذا فوق، ما عليكم في هادو، ديري غير داويد. جات القفاوه ديالها كيجي زوين بحال هكايا، واحد البرغوثه تاهي. ايوا هذه هي الخيمة ديالتنا، هذه الجرده ديالنا. نساليو بعدا ونصور لكم الجريده. ماشي النهايه، ولكن باقي غناخذوا ليها واحد الجلسة ان شاء الله. ركبنا هاد LED، يعني ضحكنا شي شوية زعما باش يجيو زوينين، ومازال غادي يجينا الكهربائي باش نديرو هنايا واحد البوله هنايا. وهذا هو الحوش ديالنا او الجرده ديالي بعد ما عاودناها. ها هي، درنا هذا الضوء في الارض كي كتشوفوا. ها هو. نتمنى من الله تكون عجباتكم. يعني هي ماشي النتيجة الاخيرة، ولكن يعني في حد ذاتها تغيير. انا بعدا الحمد لله نفسيا ارتاحيت. وهنا هذا الاخر ديال فيديو، ان شاء الله مع فيديو ثاني باذن الله نكونوا صافي صوبنا لها جبنا لها الجلسة، ونديروا فيها ان شاء الله شي غديوه ونتغداو فيها ونشاركها معكم ان شاء الله. ايوا كاين شوية البرد اليوم. السلام عليكم البنات، ما تنساونيش من الدعم ديالكم واللايكات ديالكم اللي ديما ديما كتفرحني، والتعليقات ديالكم الزوينه. وبسلام عليكم مع فيديو تاني جديد ان شاء الله.